انا وحماتي شخصيتين مختلفين تماما عن بعض، وحتى في افكارنا مفيش حاجه بتجمعنا، بس يمكن الحاجه الوحيده اللي جمعتنا هو ان انا وهي بنحب نفس الشخص اللي هو ابنها وفي نفس الوقت جوزي، بغض النظر ان حتى تربيتي انا وجوزي مش شبه بعض خالص، لكن طبعا في عادات وتقاليد بتجمعنا اللي هي حاجات ما بيختلفش عليها اتنين. اول ما ابنها راح قال لها ان هو بيحب واحده وان في واحده دخلت حياته وعملت حاجه غريبه جدا، جابت لي هديه، ما كانش في مناسبه اصلا تقريبا وقتها، ادت فلوس لابنها، قالت له انزل اختار حاجه تبقى ذوقها ذوقي تعجبها، اديها لها مني. طبعا اول ما اداني هديه انا استغربت، اللي هو ايه ده لا معروفه الحما عمى، معروفه في ايه بتغيروا لنا القواعد اللي بتلعبوا في الثوابت ليه؟ المهم دخلنا طبعا مع بعض اكتر ان ديب، واكيد في حاجات اختلفنا عليها، وفي حاجات انا كنت شايفه ان هي ليه بتعمل كده وهي اكيد شايفه ان انا ليه كنت بعمل كده. ما علينا من ده كله، هنعديه علشان اجي لكم في الحته المهمه. مع العلم انا كنت طول الوقت عندي احساس ان هي بتتمسكن لحد ما تتمكن، وان الست دي لا مش طيبه كده، اكيد وراها في خبث، في لقم، في حاجه انا هكتشفها مع الوقت. المهم ان مفيش ست طيبه كده بتدي ابنها بالسهوله دي لواحده تانية وتثق فيها وتقول لها ان هي بنتها، يعني اكيد في حاجه غلط بتحصل في الموضوع. وبعد وقت دوم تكتكه اتجوزت انا وجوزي، وحصلت حاجه غريبه جدا. انا وجوزي اتجوزنا في امكانيات بسيطه قوي على قدنا، لان احنا كنا شباب صغيرين، كنا لسه متخرجين من الجامعه، وهو ما كانش عنده رفاهيه فلوس بابي بعزق فيهم يعني. المهم لما تعبت ولفيت على الدكاتره وكده، فكان في اجماع انه انا لازم ارتاح وما اعملش حاجه وما اشيلش حتى ولو ربع كيلو، وساعتها كانت امكانياتنا ما تسمحش ان انا اجيب حد يساعدني في البيت خالص، وانا حماتي موظفه حكومه مدرسه انجلش، يعني مرتبها اكيد مش واو يعني تيتشرز اللي مش بيدوا دروس. فلما انا تعبت هي كانت رحيمه بيا جدا، كانت بتديني كل شهر فلوس يوميه الست اللي تيجي تساعدني في البيت، عشان انا حالتي ما تسوقش اكتر من كده، وعلشان هي بتخاف عليا ويهمها ان انا ابقى كويسه قبل ما يبقى علشان على المستوى الشخصي والانساني، عشان خاطر سعاده ابنها، سعادته معايا. فشيء طبيعي ان هي هتبقى خايفه على نفسيه ابنها انا لو جرالي حاجه، لو فاهمين قصدي؟ ده كان تفكيري وقتها، والدنيا بقت تمام والحمد لله، ربنا رزقنا وكرمنا ووقفنا على رجلينا، فخلصنا خلاص المساعده الماديه. كان كل مره بتعب فيها وجوزي يروح لها يقول لها انه انا تعبانه، كانت بتقف تعمل لي اكل بالاسابيع، بتطبخ لي الاكل وتقسمه لي علشان افرزه في الفريزر، وجوزي كل ما يرجع من الشغل يطلع الاكل من الفريزر يسخنه علشان يهتم بيا وياكلني كويس. تمام. لا مش تمام. عارفين ليه؟ لان في امهات كتير قوي مش بتحب تشوف ان ابنها بيساعد مراته وحنين على مراته، في امهات كتير قوي قلبها ما يجيبهاش ان ابنها بيعمل ده مع مراته، كأن مراته دي هو جايبها يسحلها في الحياه، يدمر لها حياتها. غير كده هي ما تبقاش راضيه وما تبقاش مقتنعه، ولو هو بيبقى رئيف بيها وحنين عليها، انت بتاع مراتك، انت دلدول مراتك، انت ما عندكش شخصيه. ده كان بشوفه بعيني وبسمعه بودني من ناس كتير قوي حواليا كتير. في اول علاقتي بحماتي كنت فاكره انها بتعمل ده بتراضيني عشان خاطر ابنها. بعد فتره من جوازنا ومع الوقت اكتشفت هي بتعمل ده عشاني انا، هي عايزه تبقى رحيمه بيا انا، هي عايزه تعززني انا، مش فكره ابنها قد ما هي انا انسانيا. فده خلاني ان حماتي دي لو عايزه اي حاجه في الدنيا انا ببقى قاعده تحت رجليها، ست رئيفه بيا وحنينه عليا وبتعمل علشاني بغض النظر عن ابنها. فلما هي بعد الشر يجرى لها حاجه انا بحزن عليها من قلبي، انا بقف اساعدها من قلبي، انا ببقى قلبي عليها بجد، مش تمثيل، مش بصطنع ده علشان خاطر ابين انه يا عيني انا مهتمه، لا خالص، بيبقى من قلبي بجد. ليه بقى انا بقول كل الكلام ده؟ عشان الحما هي الطرف الاقوى والاكبر في العلاقه، فما ينفعش انت تقولي لا هي تبادر الاول باخلاصها وحبها وانها تبقى مطيعه وتحت رجليا وبعد كده ابقى انا اشوف. لا، انت اللي بتحتضني، انت اللي بتطمني، انت اللي بتحني الاول. لما انت تدي كل الحاجات دي لمرات ابنك وفي الاخر هي ما يتمرش فيها، ساعتها تعالي واحنا كلنا نجيب لك حقك يا غاليه. بس انت اصلا ما بتعمليش كده، انت بتبقي داخله حاسه ان هي هتاخد منك حته من قلبك. وليه؟ هي بتحافظ على حته من قلبك مش بتاخدها، هي بتدلع وبتدلل وبتهنن حته من قلبك اللي هو ابنك. اكرميها عشان تكرمه، حبيها عشان تحبك وتحبه. يا جماعه الموضوع اسهل من كميه الخلافات اللي انتوا بتحملوها مع بعض. بتجيلي كميه رسائل الحما فيها بجد لا تطاق،
ليه تعملي كده مع بنت صغيره لسه ما شافتش دنيا هتشوفها معاكي انت وابنك؟ لسه بتقول بسم الله الرحمن الرحيم يكون يا حياه. ليه بتدمري لها بيتها؟ ليه بتتدخلي في حياتها وتاذيها نفسيا ومعنويا كده؟ ليه تقلبي جوزها عليها علشان غلطه هي من صغر سنها وعدم الخبره عملتها؟ فهميها، احتضنيها، عرفيها. ليه القسوه؟ في حاجه مهمه انت كمان ناسيها مش عارفه تفكري فيها، ولا انت متجاهلاها ولا ايه؟ عيالهم، عيال ابنك مستحيل يحبوكي لو انت مش بتحبي امهم. مستحيل يبقوا عايزين يروحولك ويقضوا معاكي وقت في حياتهم وانت بتعملي كده في امهم. ودول اللي باقيين لك، احفادك حواليكي هم اللي بيسلوكي، هم اللي بيحنوا عليكي، هم اللي بيونسوكي، هم الطاقه الايجابيه بعد كده في حياتك. فلو انت مش هتقدري ان انت تحبي امهم وتكرميها، هم مش هيعملوا كده معاكي، مش هيكرموكي. والست دي في يوم من الايام هي هتشيلك اصلا، عشان تبقي فاهمه. ربنا يديكوا الصحه وطولة العمر وكل حاجه، بس يا ما كبرنا يا ما صغرنا. لو انت فاكره ان انت دلوقتي عشان واقفه على رجلك هتتحكمي وتضايقيها، ولما بعد الشر تقعدي وترقدي هي هتيجي تخدمك من قلبها، مش هيحصل. انت ما قدمتيش السبت عشان تلاقي لحد، انت ما كنتيش كويسه عشان تلاقي منها الحنيه، لا هي ولا عيالها. والعيال بتفهم. فرأفة بيها ورأفة بحال ابنك اللي مش عايز اي مشاكل في الحياه، كل حاجه في حياته عباره عن انت كأمه وهي كمراته وعياله. صعب ان انت تخلي له حياته هاديه، يعني مش هاين عليكي الولد اللي انت خلفتيه الحته منك انك تعملي له استقرار وتسعي على ان هو يبقى فيه ترابط اسري، ما يبقاش فيه تفكك اسري. ليه بجد بتعملي كده؟ وانا اسفه انا اسفه انا اسفه انا اسفه من هنا ل 30 سنه قدام. الحما اللي بتعمل كده وبتخسر مرات عيالها غبيه والله العظيم، علشان هم اللي باقيين لك، وعلشان هم هيبقوا احن عليكي من عيالك الرجاله. وافهمي الكلام، مفيش احلى من ان الست تطلع من قلبها الحنيه. اخر حاجه عايزه اقولها لك انه مهما حصل لسه قدامك وقت تصلحي علاقتك، و it's never too late. لسه عندنا وقت نقرر فيه ان احنا نبقى كويسين عشان اللي قدامنا يبقى كويس معانا. طبعا في الاخر ربنا يستر عليا انا وحماتي بعد الفيديو ده وما نولعش في بعض ونقف في محكمه الاسره. بس انا عايزه اقول لك ان انا بحبك يا منار.